سمحوا لي الخوت، واحد الدقيقه، بغيت نخدم الفلتر ديال التيك توك باش نبان مزيان. سمحوا لي، دابا الصورة واضحه، البرقيه واضحه، كلشي واصل. المهم ندخلوا صلب الموضوع ديالنا. اليوم غادي نهضروا على واحد القماقم اللي جاو بداو كينقزوا عليا. واحد خينا بعدا ما كتعرفوا واش كيهضر ولا كيبزق ولا ما عرفت شنو كيقول. قال لك السي اللي جا كيبدا يقول لكم كتهيقوا. ماشي مشكل، مرحبا. لاحظت الايامات كثروا انتقادات بزاف، ولكن ملي جيت بحثت وقلبت وشي خشيت مزيان، لقيت بان دوك اصحاب الانتقادات لقيتهم حتى هما يدهم طويلة على هذا الشيء هذا. لقيت بنادم كيضرب فليسات، هذا ياخذ من عنده شوية والاخر شوية والاخر شويه، شي واحد يرغب له على السوشيال ميديا، وشي واحد وصلهم الصهد، وشي واحد شي كينصح وشي كيهرس وشي كيعاونك وغادي بحال ما هكاك. علاش حنا ما نكونوش بواحد العقلية اللي غادي نتعاونوا مع خوتنا كاملين؟ عادي، شنو غادي يطرا الا جيت انا تعاونت معاك؟ واحد باغي يعطي الفلوس، سير اخويا agence قانونية وعطي الفلوس. اما كاينين les agences، عطا الله، جبد، يكون عندك فلوس اجبد، يوقفوا معاك، يقادوا لك، يسكنوك وكل شيء، اللي كتسمى agence قانونيه. ولكن انت كتمشي عند واحد والو، اخر دافع السنطيحه، حيت السنطيحه راه خدامه في البرازيل، خاصك تعرف كيفاش تدفعها. المهم ندوزو لواحد البلان عاوتاني اخر. واحد الاخ قال لك حكا انا بديت كندعي عليه، بديت كنقول ليه، بديت كنفعل فيه، انا من المتبعين ديالو، انا هادي، كيقول عليا نصاب، كيقول عليا هادي. الشريف كيقول لك واحد المثال مغربي: اللي فيه الفس كيقفز. واش حنا داويين في قنت وانت جيتي دخلتي بركتي كتصنت؟ وشحال وانت كتصنت؟ حكا راه داوين عليا. واش انت بوحدك اللي كاين في البرازيل؟ واش انت بوحدك اللي كدير ولا كدير؟ علاش كنبقاو ننتقدوا بعضياتنا وكنبغيو نهرسوا بعضياتنا؟ واش انا المحتوى كيهدف الناس اللي كيتعولوا على ريوسهم، اللي باغيين يتقاتلوا على ريوسهم، باغيين يقادوا امورهم 0 درهم، وانت صاحبي جاي كتناقضني؟ شنو بغيتي؟ بنادم يقاد امور بالفلوس؟ ياك ما سمعكش، ما بغيتي شي واحد ولا انت راجع للور دخل شي جوج ولا ثلاثة هما اللي كيسمسروا. ويلي، خاصنا نتكيسوا على بعضياتنا، ولكن اهم حاجة نتلاقاو في فيديو الجاي.